نتمناو يا ربي ال live يكون مزيان، الصورة تكون واضحه، واضحة ما شاء الله، الحمد لله. شفتوا شحال ديال المحاولات درت وديماغيت الويفي وخليت ما درت غير باش، حيت درت معاكم ما يمكن لياش نخوي بيكم. يلا ها البنات نحاولوا نبداو، اللي déjà اصلا حنا تعطلنا، خدا منا الوقت، كنعتذروا، هادشي خارج على الاراده. نعم ماما. سلام، toujours parfaite، merci beaucoup، الله يخطيك. يلا البنات، ال live راه كاين sur انستغرام et en même temps sur يوتيوب. انستغرام نفس السمية ديال يوتيوب، descargot-bluit mode، descargot-bluit mode. الناس ديال انستغرام حاطه لكم déjà في story le lien ديال la chaîne. Alors نبداو البنات بهاد الجليبه هادي اللي كتجي صراحة الله جليبه très chic، لولا بنسوده كيف ما كتشوفوا، كيجي غزال، ما كيتكمش، ما كيشرب ما حتى شي حاجه. شوفوا لي اللوي اللي دخلنا معاه ما شاء الله كيفاش جا كيحمق، زواق المعلم والخدمة ديال المعلم. شوفوا لي البنات، طريس باليد، خديمه نقيه. القبيب، شوفوا لي القبيب كيفاش جاي كبير. شوفوا لي بنات القبيب كيفاش جاي كبير، ها نتوما شوفوا لي ما شاء الله القب كيفاش كبير كيجي. هاد le modèle درنا فيه شويشه، كلشي البنات مدفوع على اليد. انا غنوريكم شوشه البنات مدفوعة على اليد، الخدمة كاملة مدفوعة على اليد. ها نتوما شوفوا لي الشويشه ما شاء الله كي دايرة عامره، ماشي داك السواقيه اللي تصبنيها وتخسر ليك. شوفوا لي شويشه عامرة هازه الحرير، كيجي هكا القبيه فوق من الكتيفات، واخد راحته في الفصاله، كيجي غزال. شوفوا لي ما شاء الله الخديمه كيفاش دايرة كتحمق، و le prix très raisonnable البنات. شوفوا ليا هذا كيف ما قلت لكم البنات، le lin بن سودا غزال demi-saison، تقدروا تلبسوه من دابا حتى للصيف. السلام عليكم اختي، كيف دايرة؟ لاباس عليك؟ الله يوفقك يا ربي، اللهم امين. الله يخطيك. رجع ال live، عاودنا درناه. شفتوا ليا البنات كتجي غزاله، كتجي البنات فنه. شوفوا ليا الخديمه كيفاش دايرة، شوفوا ليا البنات الخديمه كيفاش دايرة، ها نتوما نقاد، ما كاين لا تعواج لا حتى شي حاجة. الخديمه غادا مسطرة هنا الوسط البنات، ملاقيه ب gourmette باليد. شفتوا البنات ملاقيه gourmette باليد. وهاد le modèle كيجيو فيه فتيحات في الجناب، انا نوريكم فتيحات البنات، نزومي باش نقدر نرجع اللور. شوفوا لي البنات كيجي le modèle فيه فتيحات، كيجي البنات الموديل فيه فتيحات، شفتوا كيجيو فيه فتيحات في الجناب. هذه هي جليبه فتيحات البنات في les côtés، فتيحات في les côtés. شوفوا لي البنات الجمالية ديال le modèle. ال modèle البنات très chic، بغيتي ديري ليه قميص في هذا اللون باش مخدوم تقدري ديري ليه قميص. شوفوا ليا هذه البنات كتلبس double XL حتى 3 XL، كتلبس البنات 2 XL من 32 حتى 33 البنات. شوفوا لي 32 33 كتجي فنه. صوره مزيانه ماما. شوفوا لي البنات، شفتوا رشيده؟ شكون رشيده؟ جيت الجمعة جيت وما لقيتكمش، كنت بغيت جلابه الكمخه البيضاء deux pièces، مع الاسف ما لقيتكمش. واش جيتي في الدار الثانية ولا الدار الاولى؟ حتى الدار الاولى تحولنا منها. هذه اول حاجة. ثاني حاجة كنقولوا لي بغى يجي عندنا ياخذ un rendez-vous، حيت ماشي ديما تنكونوا وقتنا ما عندناش، يعني وقتنا هو اللي كيحكم فينا ماشي حنا اللي كنحكموا فيه، بحكم الخدمة، بحكم كتجيك شي حاجة على خفله، شي commande على خفله، فكضطري كتخرجي. يعني اللي كيبغي يجي خصو يعلمنا، حيت ما عندناش محل، خدامين غير من الدار. اختي عافاك جلبات البرشمان كاينين؟ بقات غير شي حاجة قليله، وقيله شي 3 ولا قياس درا البنات فيها 32 33 قياس البنات ديال الستر، 32 33 في الربع ديال الستر، 32 33 في الربع ديال الستر. و bien sûr que راه عريضة من هنا من les hanches، ديما البنات زيدو 3 سنتيم، يعني 32 تكون فيها في les hanches 35 حتى 36. اختي عافاك انا غادي ندوز لكم اللوينات اللي كاينين في هذا le modèle مع القياسات ديالهم. شوفوا لي بعدا البنات الخديمه كيفاش دايرة، شوفوا وريكم في اليوتيوب، شوفوا لي خديمه، وناس الانستغرام شوفوا لي الخديمه كيفاش دايرة. خديمه البنات دياريه، تدريس داير كامل في القبيب. شوفوا لي ها نتوما، شوفوا لي la finition بعدا ديال القب من هنا ومن هنا، شوفوا لي la finition كيفاش دايرة. غزال. الثمن ديال البنات 750 درهم في le lin بنسوده، 750 درهم البنات. عواشركم مبروك علينا وعليك لاله سميره. ماشي مشكل. واش باقي جلالب الكمخه بالبيض؟ رشيده والله ما عرفتك، صيفط لي message في الواتساب. سلام من الداخله. وعليكم السلام. يلا بنات نقول لكم بيض les tailles اللي فيهم. عبري لي البيضين كامل. شوفي هادي، خليكم معايا البنات. البس لكم بيض البنات بلون اخر باش تشوفوا. هذه البنات بالموف، هذه blanc cassé بال mauve، شفتوا blanc cassé بال mauve. الثمن 750 درهم. فتيحات في les côtés، كتجي البنات غزاله في الفصاله وفي كلشي. نلبس لكم لون اخر، اللي بغاها كدوزو la commande ديالكم على الواتساب، كتصيفطوا لينا screen ديال le modèle اللي عجبكم مع السمية و l'adresse و numéro التليفون، وكنكونفيرميو معاكم البنات. كاينه وحده اخرى بالموف؟ لا غير غير. شوفوا لي البنات بهاد la couleur، يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا لي البنات بهاد la couleur كيفاش جات كتحمق. شوفوا لي البنات هذا البنات بال rose moutarde. شوفوا لي، شوفوا لي الخديمه كيفاش دايرة، خديمه impeccable. البنات انستغرام بارطاجيو le live، صوره ما واضحاش، ما عرفتش انا فين كاين المشكل والله العظيم. شوفوا لي البنات الخديمه كيفاش دايرة كتحمق، خديمه كتحمق. خويت خصو غير يتقطع. شوفوا البنات كتجي غزاله blanc cassé بال rose moutarde، كتحمق البنات، زوينة. هذه كتلبسها البنات 2 XL، الثمن ديالها الثمن ديالها 750 درهم، كتلبس 32 في الربع ديال 6، 32 في الربع ديال 6. شوفي واش الصورة مازال ما واضحاش. ايوا واش غادي ندير؟ تبارك الله زوينة. Le modèle البنات très chic، le modèle البنات très chic. شوفوا très chic البنات، كتجي هماويه كتحمق. باقي ما واضحاش البنات. واش عاوتاني كاين مشكل في، كنت غندير لكم مختفون ديال اليوتيوب كي دايرين المعلمين المعلمات، الله يحفظكم. اللهم امين. سول فيك الخير فاطمة الزهراء. واش البنات الصورة عاوتاني ما واضحاش؟ الا كانت الصورة ما واضحاش غادي نبدل ساعة بخرى وغنمشي تنعاود ندير لكم ال live غدا. قولوا لي البنات واش كاين مشكل؟ ها ايوا واش غادي ندير؟ اش غادي ندير؟ اش غادي ندير؟ انا كاين البنات عافاكم قولوا لي اللي كيتفرجوا في اليوتيوب واش كاين مشكل في الصورة ما واضحاش. الا كانت الصورة ما واضحاش donc راه كاين شي مشكل في ال réseau. اختي الصورة واضحة، مشكلة والله. شنو نكمل؟ صافي واخا ما واضحاش غنكملو، واخا الصورة ما واضحاش. لا بقى يا اختي انا غنبقى واخا الصورة ما واضحاش. شوفوا لي البنات الخديمه هذه كتلبس 32 في 4 ديال 6، الثمن ديالها 750. اللي بغات دوز la commande ديالها على الواتساب 06 44 90 94 13. وحشنا كيتوحشك الخير لا يخطيك. الصورة والو ما واضحاش اختي، flou ما واضحاش. عرفتو ما نقدرش ندير live بحال هكا والله، حيتاش غادي نبذل واحد المجهود اللي كبير وانا كندوي وانا كنعرض الصورة، ما يمكنش. وحده كتبت ليا اكرام كاين مشكل في connexion اليوم les réseaux sociaux. D'accord، donc المشكل ماشي اختي على حساب التليفون ولا حساب الويفي عند كل وحده. لا لا حتى انا ماما كتفرج ب l'iPad مشكل flou، وكنصور في اليوتيوب كنصور بال 13، كنصور بال 13 Pro Max، وفي الانستغرام كنصور بال 14 Pro Max. Donc راه les qualités ديال التليفون عندنا مزيانين، donc مشكل كاين من الويفي. واضح في الانستغرام، في انستغرام واضح. Donc كاين مشكل في اليوتيوب. Donc انا ما فهمت، كاين مشكل في اليوتيوب. الا كانت تبارك الله واحد النسبة كبيرة ديال المشاهدة في انستغرام، نقدر نكمل le live، sinon راه ما يمكنش ليا نكمل le live، نخليه حتى الغدا. صورة شوية الجودة ناقصه. Donc من الانترنت. حاجة مليكة من قنيطره، الله يسهل عليك، انا شريت من عندك خمسة ديال الجلالب والجلابه وقفطان لعروستي، كلشي كيحمق، الله يسقم سعدك. امين امين يا ربي امين. لا لا يخطيك بصحتك وراحتك. تعصبت والله. صافي قالتنا شي كاين شي مشكل في les réseaux sociaux، ما كيبان والو. C'est bien dommage والله. Donc كنخليو حتى الغدا ان شاء الله، حتى الغدا وندير لكم ال live في الانستغرام وزين الانستغرام وحي. وانا ندير انستغرام على قبل ستة ديال الناس، ما جاتش انستغرام. مول فاش كندير فيه les lives ما كتكونش فيه نسبه ديال المشاهده، بحال ما كاينش، ما كيبان والو. Donc البنات نخليكم حتى الغدا ان شاء الله وندير لكم ال live الى كتاب. يلا اللي غادي يمشي الانستغرام يقولها باش نعرف وفاء واش بصح الالوان مخلطه ما واضحاش تماما كيف ما كنشوفو حنا في l'iPad. C'est bien dommage والله. البنات بارطاجيو le live في انستغرام. انا رجعت الانستغرام صافي. Donc كاين مشكل في اليوتيوب ماشي من ال connexion، حيت ال connexion هي باش انايا دايرة في الانستغرام وباش دايرة في اليوتيوب نفس الويفي. انا نمشي الانستا غير كملي. اناقة والرقي، الله يحفظك ليا خالتي عيشه. لا لا ما كاينش داك المشكل، ماشي من الويفي. انستغرام تيقول لك واضحه، donc المشكل في اليوتيوب ماشي من الانترنت. ديروا le vote. شنو نديروا البنات؟ شيكون غير live ديال انستغرام يطلع واحد 50 ولا 40 نبقى دايرة ليكم، حيت انا ما مولفاش كندير انستغرام ما مولفاش كندير live انستغرام، كيف ما طالعش يطلع غير 40 واحد 50 واحد نكمل. واش تقطع ال live في اليوتيوب؟ لا مازال، غير هو ما كيبانش مزيان. Sinon نخليو حتى نهار اخر. ديري هنا ولوحي من بعد في اليوتيوب live حسن ما لا. الناس اللي في اليوتيوب انا غادي نقطع le live، بغيتو تجيو الانستغرام مرحبا بكم. اري نوريهم انستغرام، عطيني التليفون نوريكم انستغرام. ادخلوا الانستغرام، ادخلوا البنات الانستغرام كيف ما كتشوفوا. جبت لكم la chaîne وغادي تكتبوا d'escargot mode. ها هي la chaîne، هي هادي d'escargot mode. بلاتي نقلب لكم الكاميرا باش تبان لكم. هادشي الناس ديال اليوتيوب ملي نقلب الكاميرا voilà حنا هانتوما d'escargot mode، ها هي غتكتبوها، هي هذا هو le compte في 2277 followers. هذا هو le compte البنات، وراه هو ال live خدام، اللي بغات تجي مرحبا بها. سكرينيوها البنات باش ما تنساوش عليها. صافي كاين اللي ما عندوش انستا، والله ما كرهت ليكم، درت جميع الحلول ما سهلش الله، ما مكتبش لينا نكملو. انا ما عنديش انستغرام، انا غادي من بعد ما غنسالي في انستغرام غنتيليشارجي ونلوحو ليكم. صافي. صافي بنتي، اللي ما كتبش لك نديرو اليوم، مرة اخرى ان شاء الله. الخير فيما اختاره الله، داكشي اللي كاين. مزيان الفيديو في انستغرام؟ لا، مزيانه، الصورة واضحه. يلا بنات، انا غادي نقطع في انستغرام. كنبوسكم وحده وحده وسمحوا لي، راه ما كرهتش ليكم. انستغرام. انستغرام الصورة واضحة بزاف، هادشي اللي كاين. donc نحيدو هاد التليفون. صافي، هزيه لوحي تما. هما بداو كيدخلوا. يلا بنات، partagez le live مع صحاباتكم، مع الناس اللي كتعرفوا، الناس اللي ما كتعرفوش، باش نكمل لكم. المهم غير ما تعصبي شوية ضروري. وبداية وفاء، انا نبدا دابا معكم، انا دابا انا معكم دابا. عطي واحد اللعيبة دابا، صبروا لي، انا معكم دابا 2 دقائق même pas. Enregistrer. صافي، يلا البنات ديال انستغرام كملوا. مرحبا ارضاء الناس. هذه البنات كتلبس 32 في الربع ديال ستر، كتلبس البنات 32 في الربع ديال ستر. هذه بال rose moutarde كيف ما كتشوفوا، هذه هي الخدمة ديالها. كتجي البنات très chic في اللبسه. شوفوا ليا قبيب كيجي كبير، هانتوما الشويشه ديالو. هذه كتلبس 32، واللي وريتكم الاولى في الموف كتلبس 32 33. ندوز لكم اللوين اخر، الثمن ديالها 750 درهم ف le lin بنسوده. شحال هبطتي؟ لكم couleur وحده اخرى. هادي البنات اللون في اللون قرفيه، اللون في اللون البنات. شوفوا ليا ما شاء الله على لوين شحال كيحمق، لوين غزال. شوفوا ليا الخديمه ديالو كيفاش دايرة، يا سلام. عرفتي واضح مزيان هنا؟ لا واضح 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 بزاف في الانستغرام. شوفوا لي الخديمه ديالو، ها نتوما عن قرب، يا سلام على الخديمه. شوفوا لي la finition مخدومة بالرقيقه البنات، تدريس باليد، دايز في القبيب وفي ال col، خدمة من هنا ومن هنا. la finition ديال القبيب كيفاش دايرة، شفتوا غزاله، اللوين في اللوين وبشويشه ديالها. هادي بنات كتلبس 31 32. الفتيحات في les côtés، فتيحات البنات في les côtés، شفتوا فتيحات البنات في les côtés، جاية غزاله كتحمق، جاية غزاله. الثمن ديالها 750. هادي البنات كتلبس double XL، 2 XL، 31 32 في الربع ديال ستر، 31 32 في الربع ديال ستر. اللي عجباتها صيفط لنا capture d'écran في الواتساب على 06 44 90 94 13، 06 44 90 94 13. البنات شوفوا لي خديمه غزاله. ندوز لكم اللوين اخر. شوفوا لي البنات هاد la couleur غزاله. شوفوا لي هاد اللون، شوفي كل لون جبدي لي منو ديالو باش ما نبقاش نعاود نلبسوها. وهذاك اللون بحال وهذا حتى هو. شوفوا لي البنات هاد la couleur هذا زوينه، هاد la couleur هادي بيج. شوفوا لي اللوين، خديمه زوينة فنه. هانتوما الزويوقه، زواق المعلمة البنات. هنا المخ والزواق طبيبينه هنا في الجنب. شوفوا لي بعدا الخديمه ديال المعلم كيفاش دايرة. شوفوا لي الخديمه ديال المعلم كيفاش دايرة. شوفوا لي، شفتوا هذه البنات كتلبس 31 32. هاد la couleur فيها جوج البنات، كتلبس 31 32. شوفوا لي فتيحات في الجناب، غزاله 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 كتحمق التويب كيفاش طايح. هذه لابسه لكم 31 32. وشوفوا لي البنات ما شاء الله كيفاش جاي التويب طايح هكا مطلوق، الشويشه ديالها، الشويشه ديالها البنات. هذا gris او ترابي، لا هذا ترابي. فيها اللي كتلبس 31 32. 31 32 فيها جوج. انا من نوريهم نلبس لهم هذاك اللون الاخر. نوريها لكم البنات بلون اخر. انت كتقولي ديال الكبير. شوفوا لي البنات نفس اللويه اللي كنت لابسه لكم وخدمناها البنات بال marron. شوفوا لي كيفاش جا البنات بال marron، جا يا سلام يا سلام يا سلام، جا كيحمق البنات. شوفوا لي بالشويشه ديالو، شوفوا لي البنات بالشويشه ديالو، جا كيحمق le modèle très chic، قبيب كبير فوق من الكتيفات. هانتوما الخديمه، شوفوا لي خدمة البنات دياريه كريب البنات le lin بن سوده. شوفوا لي الخديمه كي متقونه مزيانه البنات. هذه كتلبس 34 في الربع ديال ستر. هذه الثمن ديالها 800 درهم لانه grande taille. زايد البنات توب، وخا التوب داير اكثر من 50 درهم البنات le mètre. وسيروا وسولوا على le lin بن سوده شحال داير، راه اكثر البنات من 50 درهم le mètre. غير باش ما كيتهرسناش الربح ديالنا كنزيدو غير 50 درهم فقط. هذه البنات راه 3 متر ديال التوب، كتلبس 34 في الربع ديال ستر. الثمن ديالها 800 ديال الدرهم البنات، 800 درهم البنات. بزواق المعلم جا زوين. كاين هادي 34 وهادي كاينه 32 وكاينه 32 البنات، كاينه 32 نفس اللون ديالها. شوفوا هاد le modèle اللي عجبكم راه نعاود نخدم لكم فيه. شوفوا لي هادي 32. كاينه البنات هاد la couleur فيها 34 هي اللي لابسه لكم، ها هي راها عريضة vraiment البنات، عريضة راه غير حيت تويب طايح ما كيبانش. وكاينه هادي البنات 32. هانتوما شوفوا لي الخديمه ديالها كيفاش دايرة. شوفوا لي الخديمه ديالها قبيب كبير. شوفوا لي الخديمه ديالو كي دايرة، تويب بعدا كي غزاله البنات، الشويشه ديالو والفتيحات في les côtés، فتيحات البنات في les côtés جاية غزاله. هانتوما هذيك شحال؟ انا وديك واحدة 33 ولا 32. هاد اللون اللي وريتكم البنات القرفي فيه 31 و 32 و 33. هاد la couleur هادي اللي قرفيه فيها 31 32 33. شوفوا لي اللون في اللون، شوفوا لي الخدمة، شي حاجة البنات هماويه وشي حاجة طياريه، والخدمة ديالها غزاله. شوفوا لي بعدا ولا غلطه في الخدمة. هذا الخدمة البنات مسطرة ملاقيه. شوفوا البنات مخدومة من الرقيق بالرقيق، تعرفوها غير بهاد التلاقيه هذه اللي ملاقيه هنا الوسط. هاد ال gourmette كدير بالايد من هنا تعرفوا باللي راه الخدمة راها بالرقيق. شوفوا لي. خدمة ميته، خدمة البنات ميته في الثوب. شوفوا كلشي داير بالتدريس القبيب هو والكميمات. كاينه البنات كتلبس 31 32 33. هاد la couleur قرفيه كتجي فنه في اللبسه البنات. هادو هما الوينات اللي كاينين. صافي شنو غادي ندير؟ شنو يمكن هذيك بقى لا نتاكد منها والله. غندوز لكم واحد الجلبات ديال الراندا البنات، خليكم معايا ندير لكم الجلبات ديال الراندا. شوفوا ليا البنات هاد الجلبه هادي شحال غزاله في ال crêpe de soie. شوفوا ليا الكريب كي داير، شوفوا ليا الكريب كيفاش طايح. هادو والله العظيم اما كانوا معلقين، لا هما لا ديال بن سوده كانوا مجموعين في واحد ال sachet. مني جبتهم البنات من مصبانه بقاو بحال هكاك. هانتوما باش تعرفوهم كانوا مطويين. كاينه قسيمه هنا ما تكمش ما حتى شي حاجة. عرفتوا التويب غزال. شوفوا ليا بدريس بريوه راندا البنات، vraiment البنات الراندا رقيقه. شوفوا لي انا غنقرب لكم وتشوفوا. شوفوا لي الراندا عرفتوا رقيقه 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 vraiment رقيقه. الخدمة متقونه ما على ربعه البنات ما حتى حاجة. عرفتوا الخدمة رقيقه ميته ميته. الراندا البنات ميته، ماشي ديك اللي كتجي واقفة ولا. هانتوما راه غير من الخدمة ديالها تعرفوها، غير من الخدمة ديالها راه تعرفوها. الرباطي باليد دايرة كاملة، الرباطي باليد البنات غزاله. عرفتوا كنقيس في الراندا ميته ميته، جات غزاله. فتيحات البنات في les côtés حتى هما دايس فيهم التدريس. شوفوا ليا فتيحات في الجناب كتجي غزاله. هذه كتلبس البنات ال XL، كتلبس 29 30 البنات في الربع ديال الستر 29 30. شوفوا ليا كيفاش كتجي غزاله هماويه، كتجي البنات هماويه. شوفوا ليا الخديمه بالبريد وبالطرز الرباطي في البيج في هاد le vert وفي ال vert d'olive البنات، جات غزاله. وهنا الراندا البنات راه 40 غرزه 8 سنتيم هنا بلا طرز. vraiment البنات الراندا عريضة. شوفوا لي الراندا كيفاش دايرة، راندا حصيره. شوفوا لي الراندا كيفاش دايرة، شوفوا لي طيحه طيحه طيحه. الا معنا شي معلمه هي خليوها تعطي رايها بصراحة. شوفوا لي الراندا كيفاش دايرة رقيقه رقيقه البنات. الثمن ديال هذه 1300 درهم البنات، 1300 درهم. راندا ماشي سواقيه وبالطرز الرباطي داير كامل le col بالطرز الرباطي و40 غرزه هنا في العرض، يعني راه 8 سنتيم العرض ديال الراندا. والطول البنات راه شي 43 ولا 42 البنات. راه الجلابه كاملة تقريبا النص ديالها الفوقاني فيه الراندا. شفتوا كتجي غزاله la finition. شوفوا لي خديمه فنه. الثمن ديالها 1300 درهم. هذه كتلبس البنات 29 30 29 30 البنات. نلبس لكم لوين اخر. شفتي راندا غزاله فنه فنه، الله يعطي الصحة البنات. هذه معلمه جديدة معانا زادت في l'équipe. 30 نلبس لكم هذه في لونا. شوفوا لي البنات هذه كتلبس 30 في الربع ديال الستر في لولا عمودي. شوفوا لي الطريز ديالها، شوفوا لي الطريز. على جوج شعرات. شوفوا لي، شوفوا لي غزاله فنه فنه فنه. هنا 40 البنات. شوفوا لي شحال عريضة ودايزه بسنينات وبالطرز الرباطي. شوفوا لي الطرز الرباطي، شوفوا لي خديمه كيفاش دايرة. هادي كتلبس 30 ياك 30 ماما XL كتلبس. la couleur البنات mauve، la couleur البنات موف، والتويب ديالها قلت لكم le lin عمودي، اللوين ديالها البنات، التوب ديالها demi-saison، demi-saison البنات. شوفوا لي راس لكم عريض فيه presque وقيله شي 20 كنظن. شوفوا لي وراندا، شوفوا لي هانتو على عينيكم الراندا كيفاش دايرة، ها طايحة غزاله. والله ما كرهتكم كو كانت la possibilité باش تقيسوا تشوفوا. ملي كدوزو يديكم كتحسوها رطبه طايحة غدا مع ال niveau ديال الثوب، ماشي ديك الواقفه كتجي بحال الخرقة. الثمن ديالها 1300 درهم، 1300 درهم. هاد الطرز هذا رباطي باليد، رباطي باليد. هنا 40 غرزه، هنا 8 سنتيم د العرض، طول كدا 40، طول البنات كدا 40. كنفرضها عليهم البنات، كنخدم لكم انا ديما اكثر الراندا عندي هنا 40 غرزه. راه vraiment راه عريضة، شوفوا قداش، ها قداش، راه vraiment عريضة. شفتوا راه ماشي راندا صغيرة، راه عريضة. شوفوا تبارك الله قداش، 1300 درهم. هذه كتلبس XL. لبست لكم وحيده اخرى، لا لا خلي كاينه واحد المونه. هذه شكون طريقها؟ هذه راه من ديال الله يرحمه ويلا ديتها صلاح. ولكن هذه طيحات الرشمه بحال ديال فوزي. لا خلي هذيك من بعد، عطيني هذه ال bleu. لبست لكم وحيده اخرى، هذه البنات اللي غنلبس لكم كتلبس 32 33. شوفوا لي البنات في ال bleu roi، يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا لي يا سلام، شوفوا وي انا بغيتكم تقيسوا الراندا. عافاكم الناس اللي غياخذوا هاد الجلبات هادو د الراندا يخليو لي vocal audio، وانا غنحط لكم ال retour ديالهم في story، تشوفوا ال retour ديالهم على الراندا والخدمة كيفاش دايرة. راه خدمة دياريه، راه واخا malheureusement ولينا كنشوفوا الراندا حتى في السوق، ولكن راه لا علاقة، راه ما عمر يت compare الخدمة السواقيه مع الخدمة الدياريه، راه ما عمر يت compara الخدمة السواقيه مع الخدمة الدياريه ابدا ابدا. البنات شوفوا لي، شوفوا فاتني بزاف كنت في اليوتيوب ولكن والو، والو اليوتيوب فقصني انا اليوم. شوفوا لي البنات تدريس بريوه، شوفوا لي الدريس، شوفوا ها انتم الدريس كي داير. شوفوا لي الراندا، الراندا فتوره طايحة طايحة طايحة. شوفوا وفي ال crêpe de soie، يا سلام داوي على راسو واحد ال bleu roi كيحمق، bleu roi البنات كيحمق. طرز رباطي باليد، شوفوا لي الالوان بيج مع ال rose مع ال vert، جا يا سلام يا سلام يا سلام. كانت غزاله غزاله غزاله. هذه البنات كتلبس شحال عبرنا 33، كتلبس 32 33 البنات في الربع ديال 6 2 XL. واي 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 واعرة وغزاله. عافاك ورينا الابره الشرقية كاينه. شو البنات غزاله، شوفوا لي يا سلام يا سلام يا سلام. هانتوما الخديمه غنقرب، شوفوا لي يا سلام. الثمن ديالها 1300 درهم. الراندا 40 غرزه في العرض، 100 سنتيم في العرض، طول 41، والطرز الرباطي وبالثوب ديالو. شوفوا لي الخديمه هنا، شوفوا لي الطرز الرباطي باليد، طرز الرباطي باليد ماشي ماكينة، باليد. ها نتوما ها نتوما طرز رباطي باليد باليد، كتجي غزاله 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 فن، شي حاجة هماويه. و toujours البنات الافتحات في les côtés غزاله فنه. هذه الثمن ديالها 1300 درهم، كلهم اللي فيهم الراندا والطرز الرباطي 1300 درهم. شوفي لي هذه شحال فيها، هذه ماشي ديالك ولا ديالك؟ يلا سير. غنوريكم ديال الابره الشرقية. خليكم معايا نسهل لكم هنا كاع. شوفوا لي البنات، شوفوا لي، يا سلام على الابره الشرقية. شحال العبار ديال الجلابه هذه اللي دوزت XL 30. شوفوا لي الخديمه الزرق 33. هاد الزرقاء اللي دوزت علاش قلت لهم 30 33؟ الزرقاء اللي دوزت double XL، سمحوا لي الزرقاء البنات 32 33 كتلبس، سمحوا لي دوز XL dommage كبيرة. مسلول واش كاين؟ كاين. شوفوا لي بنات الخديمه كي دايرة، شوفوا لي الابره الشرقية كي دايرة، شوفوا الخدمة كيفاش دايرة. هذه الابره الشرقية د الحرير ماشي د ال cordon البنات. شوفوا لي الخديمه الزويوقه كيفاش دايرة، غزاله غزاله غزاله. هذه كتلبس البنات 32 33 في الربع ديال الستر، ف le lin بنسوده، مخدومة بالقطيب بالبرشمان البنات، مخدومة بالبرشمان. شوفوا لي le modèle كيفاش جاي. هذا الرشيمه البنات ديالنا، هاد le modèle هذا البنات ديالنا. شوفوا لي خديمه اللوينات اللي فيها بسفيفه المرمى، دايرة في القبيب وفي الكميمات. الثمن ديالها البنات 1500 درهم، 1500 درهم كلها باليد. هذه كتلبس 32 33. هذه شحال عبارها؟ 32 33 في الربع ديال ستر. ال blanc cassé داخل معاها البنات، ال marron، ال beige، وهاد le vert. شوفوا لي الخدمة كيفاش دايرة، شوفوا لي الابره الشرقية كيفاش دايرة، شوفوا لي الخدمة كيفاش دايرة. ها انتم غزاله غزاله غزاله. وكاينه في هاد la couleur هادي، شحال هادي قياسه؟ هادي اخر جلبه غادي نوريكم البنات. هادي البنات 33 في الربع ديال الستر حتى هي. شوفوا لي في ال beige taupe، ال beige taupe البنات. شوفوا لي الخديمه كيفاش كتجي، هانتوما الخديمه كيفاش كتجي غزاله. ها هما اللوينات بالمرمى في القبيب وفي الكميمات، مخدومة بالقطيب باليد، كلها باليد. هذه entièrement البنات باليد. الثمن ديالها 1500 درهم البنات، 1500 درهم. قياس البنات 33 33 في الربع ديال الستر. كاين ال blanc cassé وكاينه هاد la couleur مخدومة بالبرشمان بالقطيب، الجلبه كلها باليد، هاد الطرز باليد والخدمة باليد. شوفوا لي العقيدات غزاله، خسارة كبيرة. انا عندي 29 30، كاينه 29 30، كاين عندي الابره الشرقية. انا كنوريكم دابا غير هادشي اللي حدايا، غير هادشي اللي حدايا البنات. واش فيهم 30 في الستر؟ كاينه بنات 30 كاينين. انا ال live الماجي ان شاء الله ندوزهم لكم، الا بغات شي حاجة نصور ليها في الواتساب. كاين حتى الابره الشرقية في الكخاب ورشمات وحدين اخرين عندنا. صافي البنات، شكرا على المتابعة ديالكم هذا ال live والقناة. انا صراحة الله ولفت نديرو في اليوتيوب، ولاني راه كيف ما قلت لكم داك النهار راه دائما غادي نبقى ندير لكم ال live في اليوتيوب وفي الانستغرام. اليوم ما كتبناش باش نديروه في اليوتيوب لانه كاين شي مشكل في اليوتيوب، فاضطرينا اننا نديرو في انستغرام، ولاني غادي ان شاء الله نتيليشارجيو ونزلو لكم في اليوتيوب باش يشوفوه. وكنبوسكم وحده وحده ونتلاقاو ان شاء الله. نعم صافي باش ان شاء الله حتى ناس اليوتيوب يتفرجوا فيه. وال live الماجي ان شاء الله غادي يكون من هنا اليومين باذن الله. كنبوسكم وحده وحده، بسلامه، تهلاو ليا في راسكم وعوشركم مبروكه.